السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده غير أي فيديو موجود عندك على اليوتيوب، هنتعلم فيه حاجتين مهمين قوي عن الفيسبوك. دلوقتي هنتعلم مع بعض ازاي تقدر تفعل الربح على الفيسبوك أو على صفحتك على الفيسبوك وبدون شروط، وازاي تقدر تستكمل حساب العوائد. المشكلة اللي بتواجه 90% من الناس اللي هم مش عارفين يعملوا حساب العوائد بتاعهم علشان يقدروا يستلموا الفلوس أو الأرباح من الفيسبوك على حساباتهم الشخصية. تابع كده الفيديو معايا للنهايه، لكن في الاول ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، ويلا بينا كده نبدا الفيديو. مبدئيا كده بتفتح عندك صفحه الفيسبوك بتاعك انت، او بتفتح الصفحه قدامك بالشكل اللي قدامك ده كده. هتروح عندك على حاجه اسمها هنا تحقيق الارباح، اضغط عليها ضغطه. هنا بقى بيقول لك انت مؤهل لبدء تحقيق الارباح. خلي بالك بقى، هنا بيقول لك تهانينا، يمكنك الان بدء تحقيق الارباح الماليه وبدء تاهيل لاستخدام ادوات تحقيق الارباح المتاحه لك. طب كل الكلام ده معناه ايه؟ لما تيجي تعمل عرض الاهليه، هنا بيقول لك انك تقدر تحقق الارباح من المحتوى، ويقول لك هنا المشكلات المتعلقه. بيقول لك هنا ان لازم تعمل او تنشر مقاطع ريلز او مقاطع فيديو او حتى صور او منشورات نصيه علشان تكون مؤهل لتحقيق الارباح. بس هي دي الشروط. يعني كان الاول بتقدر تحتاج انك تكون توصل ل 10000 متابع وتقدر تحقق الارباح، لا خالص. دلوقتي انك بتعمل تنزل كل يوم ريلز، او بتنزل يوم ويوم ريلز او مقاطع فيديو او حتى كمان بوستات او صور. طيب وكل ده هيفعل ربح؟ هيفعل ربح، وهنعرف ازاي حالا. كل عليك هنا بيقول على عندك على المطلوب اتخاذ اجراء في النجوم. هتروح عندك على كلمه بدء الاعداد، وبعد كده بتروح عندك على التالي علشان نبدا ننشئ حساب العوائد الخاص بالفيسبوك. هنا بقى بقول لك التحقق من التفاصيل، اضغط على التحقق من التفاصيل وبعد كده اضغط عندك تحت هنا على التالي. هنا هيقول لك هنا حساب العوائد، بتضغط عندك على انشاء حساب مدير اعمال جديد، اضغط عليها ضغطه كده. ومن هنا بيطلب منك اعدادات حساب عوائد نجوم الفيسبوك، وهنا هتقدر تستلم ارباحك على الحساب بتاعك انت. طب ليه انا اخترت النجوم؟ علشان لما تيجي تفعل ربح او بتنزل صور وبوستات على طول وبشكل تلقائي كل شهر بيحول لك الفلوس على الحساب بتاعك انت. طيب محتاجين ان احنا نملأ الاستبيان. هنملأ الاستبيان كده وهرجع لك تاني. هنا بقى حضرتك انت كتبت اسمك واسمك اسم العيله، وبتكتب تاريخ الميلاد، وبتكتب البلد اللي هي مصر او حضرتك البلد اللي انت عايش فيها. اضغط عندك على كلمه التالي، وبتنتظر شويه لحد ما يحولك على الصفحه رقم 2، لان هم عباره تقريبا عن 6 صفحات لازم تملاهم. هنا بقول لك البلد مصر عادي، نوع النشاط التجاري هتخليه فرد او مالك او وحيد شركه ذات مسؤوليه، تمام، او محدوده فرديه. اضغط عندك على كلمه التالي. طبعا لو في اي مشكله في الفيديو تقدر توقف الفيديو لحد ما تخلص الاجراءات اللي انت هتبدا تمشي فيها. هنا بيقول لك اكتب اسم الاب، ده اختياري مش شرط. هنا عنوان المنزل او البيت والمدينه والولايه اللي حضرتك ساكن فيها، يعني شوف الولايه اللي هو مثلا القاهره. الرمز البريدي ورقم التليفون وعنوان بريدك الالكتروني، ولو معاك بطاقه ضريبيه بتكتب هنا رمز التعريفي ليها، وبتضغط عندك على علامه صح على المربع ده وبتضغط على التالي. هنملأ البيانات وهرجع لك من جديد. تقدر توقف الفيديو لحد ما تملأ البيانات ونستكمل الفيديو مع بعض. وزي ما انت شايف كده حضرتك، انا كتبت الاسم الاول واسم العيله وتاريخ الميلاد وعنوان المنزل والمدينه والولايه اللي انا ساكن فيها، وكذلك البريد الالكتروني او عفوا الرمز البريدي، ورقم التليفون بتاعي انا ورقم الهاتف. بعد كده الرقم او عنوان البريد الالكتروني. بتنزل تحت على رقم التعريف الضريبي اللي هو TIN. طبعا احنا عرفنا ازاي نقدر نجيب عنوان التعريف الضريبي او رقم التعريف الضريبي. بتروح عندك مصلحه الضرايب عادي جدا وتقول لهم انا عايز اعمل بطاقه ضريبيه. بطاقه ضريبيه يعني حاجه كده تقريبا تخشها في حوالي 50 60 جنيه لو انت في مصر. اما بره مصر بتمشي في الاجراءات اصدار بطاقه ضريبيه. لو مش محتاج منك بطاقه ضريبيه، لان في بعض الدول مش بيحتاج بطاقه ضريبيه، فانت هتعمل سكيب للخطوه دي. لكن لازم يكون معاك بطاقه ضريبيه علشان تكتب رقم التعريف الضريبي. او لو انت مثلا حسيت ان الموضوع فيه يعني صعوبة بالنسبة لك، حاول تكتب أي رقم بشكل يعني ممكن نقول نكتب كده رقم عشوائي، وبعد كده نقدر نعدله عادي جدا. لكن يفضل انك يكون معاك بطاقه ضريبيه علشان يعني مثلا ما يخصمش ضرائب منك كتير في استلام الارباح. يعني لو انت حضرتك استلم $100 ممكن يخصم حوالي $20 عشان يبدا يبعت لك حوالي $80. فانت لو حطيت البطاقه الضريبيه بيخصم رقم حنين شويه. اضغط عندك على كلمه التالي، تمام، وهنروح بقى على الصفحة اللي بعدها. هنكتب برضو معلومات. هنا بيقول لك اختار الطريقة اللي تقدر تستخدم منها أو تستلم منها مستحقاتك أو أرباحك.
ممكن تختار ربط على حساب الباي بال او ربط حساب بنكي يدوي. لو هتضغط على ربط حساب بنكي يدوي هتكتب رقم حاجه هنا اسمها الاي بان او رقم الدولي الخاص بيك انت او الخاص بحسابك انت. تقدر تحصل عليه منين؟ ممكن تحصل عليه من التطبيق الخاص بالبنك بتاعك، تقدر تكتبه عادي جدا، وبعد ما تكتب رقم الايبان اضغط عندك على ربط طريقه تحصيل العوائد. اما لو حضرتك عايز تربط على حساب البيبال اضغط عندك على ربط حساب البيبال، وبعد كده بيقول لك هنا ربط طريقه تحصيل العوائد، اضغط عليها كده، وبعد كده يفتح لك صفحه البيبال، بتسجل دخول عادي جدا زي ما هتشوف دلوقتي، وبعد كده بتعمل موافقه انك تقدر تستلم الارباح بتاعتك على حساب البيبال. لكن انا يعني يفضل ان انا بحب ان انا استخدمها في الحساب البنكي، فانا هكتب رقم الايبان وهرجع لكم من جديد. بعد ما جيت اكتب رقم الحساب البنكي قال لي تم الامر بنجاح، وتضغط عندك على كلمه تم. تمام، واضغط عندك برضو هنا على كلمه تم وارسال للمراجعه تحت هنا بالشكل ده كده. كده خلاص انت قدرت تقدر يعني تحقق ارباح دلوقتي زي ما انت شايف كده. انا بقول لك نشكرك على طلبك لبدء الارباح الاموال. اضغط عندك على كلمه موافق. طبعا بقى بتبدا تنزل بقى الصور وبتبدا تنزل البوستات او بتنزل الريلز او حتى كمان المقاطع الفيديو الخاص بك انت، وبتظهر الارباح بتاعتك عندك في خانه تحقيق الارباح هنا بالشكل ده كده. طبعا صفحتك بقول لك هنا نشطه وتحقق ارباحك، تقدر تنشر او بتعمل محتوى فريد ذي قيمه لربح الاموال. طبعا هنا بقى بتقرا كل حاجه انت عايزها. كلمه المشكله المتعلقه دي حضرتك لان انا مش متفاعل مع صفحه الفيسبوك. يبقى انت دلوقتي تقدر تحقق ارباح من الفيسبوك بدون شروط، مش شرط انك تجيب متابعين. كان الاول بيجيب حوالي 10000 متابع علشان تقدر تحقق شروط الربح. حالا بقول لك نزل زي ما تنزل، وفي خلال اسبوع اسبوعين مع استمرارك في النشر المحتوى اللي انت عاوز تعمله، على طول هتلاقي الاعلانات بدأت تظهر عندك في الصفحة بتاعتك، وبالتالي تقدر تستلم الارباح من خلال الحساب البنكي كل شهر او كل تقريبا 30 في شهر او 28 في الشهر. بتستلم ارباحك عن طريق الحساب البنكي او البيبال على حسب ما حضرتك اخترت. كده الشرح انتهى، اتمنى يكون الشرح عجبك. يا ريت ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفكم في حلقة جديدة. دمتم بخير، مع السلامة.